الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرة مع صحتكم؟ اليوم ان شاء الله غادي لمولاي يعقوب نكمل عدماتي، وكاين البرد في المغرب خصوصا في فاس. ها حنا قرب علينا افران، البرد ديال المعقول. قلت غادي ندير، اش غادي ندير؟ عاد تقريبا شي عامين ما مشيت ليه، قلت نمشي نكمل عدماتي في مولاي يعقوب، وانتم معنا تشوفوا المشيان ديالنا لمولاي يعقوب يا لاله وياسين. هذا طريق مولاي يعقوب. لاباس عليكم؟ بخير؟ كدير مع صحتكم؟ واليوم جيت لمولاي يعقوب ندير واحد تحميمه وتكميده في نفس الوقت. بسلامتكم، والله العظيم الا هنا الدنيا تبارك الله راه غزاله. جيت في الصباح بكري نيت باش نلقى الدنيا خاوية هكاك، تبارك الله الناس كاينه ما شاء الله. ايوا ندخلوا نشوفوا كي دايرة هنايا الدنيا دابا. اليوم درنا واحد التحميمه في مولاي يعقوب ما شاء الله صحيحا، ولكن هنا عظيمة الناس، ولكن ما عمرش بحال اللي موالف مع فرصة السيمانة وما كايناش العطلة. والله الا تحممنا تحميمه ديال المعقول، كملنا عظيماتنا. وهذا مولاي يعقوب ديالنا جاب ما بين الجبال، سبحان الله العظيم. هاد الجبال راه منه كيخرج الماء طايب في هاد الجبال هادو، وخلاص اللي كيعرف مولاي يعقوب راه عنده معلومات عليه.